امرأة في الحكايات المنقولة، امرأة ملك الموت أمر بقبض، أو الله أمر ملك الموت بقبض روح امرأة عندها أولاد اثنين، واحد شالته عبرته النهر ورجعت تعبر الثاني، بنص النهر الله شنو؟ أمر ملك الموت يقبض روحها. أطفال اثنين صغار يزحفون، هذا عبر النهر وهذا عبر النهر، والأم ماتت بالنهر. تدري النبي شو يقول لهم؟ يقول لهم لحزن ملك الموت عليها. ملك الموت حزن على حالته، هذا طفل منا وهذا الطفل منا وأمهم ماتت بنص النهر. دول شلون راح يعيشون؟ تدري الله رعاهم سواهم ملكين، ملك في المشرق وملك في المغرب، ملكوا الدنيا. شغل الله لا تحتار بي، احتار بروحك، احتار بروحك، لا تدور. الله يعرف، الله اللي لما يجي يسلب ابوه يسلب امه من عده، انت مو احد من الله عليك.